ده damage ه بالندات. ايوه هين عشان ما يموت. يسعد امك، ولك روح، ولك روح، الله يخلي لك امك، ولك ويخلي لك اياها، وهي ويخلي لك ويخليك الها، وروح الهي الهي تنفتح لك طاقة رزق، وروح الهي ينصرك على اعدائك يا صقر، ولك روح دعاء ربي يوفقه لصقر بحياته، وابعث له بنت الحلال. ولك شو هالصقر ها، ولك علي الجير لازم يسموك مو بس صقر، صقر القلب. يخرب بيتك، ولك حدا يجي على الموت برجليه. اخيانا مو طبيعي ابدا خالص.